Bonjour et bienvenue في هذه لا بارتي التاسعه من لا سيري ديال باك A0. Alors بعد ما شفنا لو كا ديال لي سويت اريثميتيك المتتاليات الحسابيه وعرفنا كيفاش نتعاملوا مع الاسئله ديالهم، وايضا شفنا لو كا ديال لي سويت جيومتريك المتتاليات الهندسيه، وكذلك حتى هما خدمنا كيفاش نتعاملوا مع كاع الاسئله اللي ممكن تحطوا فيهم. اليوم غنخدموا واحد لو كا بارتيكولير ديال لي سويت، سافوار لي سويت اللي كيكونوا اتاشي او فونكسيون، يعني المتتاليات اللي كيكونوا مرتبطين بالدوال. دونك تبعوا معايا مزيان في هذه لا فيديو لان غادي نخدموا فيها تقريبا كاع الاسئله اللي يقدروا يتحطوا لكم في هذه لا بارتي بشكل مضمون 100%. الوغ التمرين اللي غادي نخدموا عليه اليوم ماخوذ من واحد الامتحان وطني فايت ديال العلوم الاقتصاديه، سي جو رابيل بيان لاني 2011 الدوره العاديه. دونك شوفوا معايا شنو عطاونا فيه. قالوا لنا سوا اش لا فونكسيون نيميريك ديفيني سور 0 بلس لانفيني par h de x égale x moins ln x. عطاونا لا فونكسيون h معرفه في صفر حتى بلس لانفيني. السؤال الاول اللي قالوا لنا calculer la limite عند 0 plus et la limite عند plus l'infini ديال هاد لا فونكسيون h. الوغ سؤال واضح مباشر، دونك حتى الجواب غيكون عليه بشكل مباشر. تبع معايا. دونك غادي نبدا ديريكتومون. ليميت عند 0 بلس ديال h دو x كتساوي ليميت عند 0 بلس ديال الصيغه ديالها، يعني ديال هادشي ديال x موان ln x. نجيو نعوضوا. ديما التعويض الله يرضي عليكم كيف كنقول لكم توجور، ديما التعويض يا اما كنعوض في ورقه الوسخ يا اما كنعوض مونطالمون. انا غنديرو هنا بلو فيغ، هادشي اللي بلو فيغ ما غتكتبوش انت في ورقه الامتحان غير باش تفهم شنو كيوقع. هادي كتعطينا شحال؟ x طونفيغ 0، عوض لي x بزيرو، هادي غتعطيك 0. هادي كتعطينا شحال؟ x طونفيغ 0 بلس ديال ln معروفه، ln 0 بلس سي موان لانفيني، مع هاد الموان هذا كتولي بلس لانفيني. 0 زيد عليه بلس لانفيني راه ديريكتومون كيبقى بلس لانفيني، دونك ايغال ا بلس لانفيني. بيان سور il nous faut une justification، خاصنا نبرهنوا عليها. توت سامبلومون نقدر نقول كار لان لا ليميت عند 0 بلس ديال ln x راه كتسوى موان لانفيني، وهكا كنكونوا سالينا الليميت الاولى. نتمنى تكون باينه. ندوز ديريكتومون الليميت سويفونت اللي هي لا ليميت عند بلس لانفيني. شوف معايا عافاك. La limite عند plus l'infini ديال h de x هي la limite عند plus l'infini ديال x moins ln x. التعويض المباشر عاوتاني ديما التعويض المباشر. الاكس شحال غيعطيني؟ غيعطيني بلس لانفيني. ها هو غنديرها هنا، شوف ها بلس لانفيني ناقص كيبقى ناقص ln x عند بلس لانفيني شحال كيسوى؟ حتى هو كيسوى بلس لانفيني، وبلس لانفيني نقص منه بلس لانفيني راه سي اون فورم انديتيرميني، هو شكل غير محدد. الوغ شنو غندير؟ بطبيعه الحال ما غاديش نكتب انا هادشي اللي كتبت بالخضر، ولكن خصني نفكر في شي طريقه. شنو الطريقه اللي نقدر نخدم بها هنايا؟ حنا ديجا شرحنا لكم، قلنا لكم باللي فاش كيتلاقى الاكس مع الالان كنقولوا الاكس كيغلب دومينون ال دومين، عاوتاني الاكس مع الاكسبونونسيال ديك الساعات الاكسبونونسيال هو اللي كيغلب، الاكسبونونسيال هو اللي كيكون دومينون. دابا هنايا عندي الاكس مع الالان، ديما كنحاول نعمل بهذاك اللي كيغلب، دونك شكون هو؟ نحاول نعمل باكس. داكوغ، هادشي ما كيعنيش باللي راه هاد الطريقه اللي غندير هي اللي 100% صحيحه. ممكن في دي ليميت تعمل باكس وما تصدقش ليك، خصك دير شي حاجه واحده اخرى. هكا دايرين لي ليميت، غير مع التمارين غتضبطوا الطرق ديالهم. اوكي شوفوا معايا عافاكم. غادي نعمل باكس، دونك غتعطينا ليميت عند بلس لانفيني ديال اكس فاكتور. عملت باكس، فاش كنعمل بشي حاجه كنقسم عليها. انا عملت باكس، اكس على اكس واحد ناقص ln x على x ln x على x. دابا نجيو نعوضو نشوفو هادشي شحال كيعطينا. هذا كيسوى بلس لانفيني باين، واحد راه كيبقى واحد ناقص ln x على x. نورمالمون التعويض المباشر هذه شحال غيعطينا فيها؟ غيعطينا بلس لانفيني الفوق على بلس لانفيني لتحت اللي هي سي اون فورم انديتيرميني. ولكن هذه قاعده ديما كنقول لك الاكس كيغلب، الاكس كيغلب الالان، غير الاكس وكيغلب ln x ماشي ln x اس 3 ولا. الوغ طالما الاكس كيغلب الالان كيولي قدامه بحال شي عدد، اعتبروه نتوما بحال جوج ولا ثلاثه، يعني بحال الا هذا المغلوب غيدير بلاصتو جوج على بلس لانفيني زيرو. الوغ هاد ليميت كتسوى زيرو. هذا بطبيعه الحال بالنسبه للناس اللي كيتنساو عليهم القواعد ولا. الوغ ديريكتومون واحد ناقص صفر هي واحد في بلس لانفيني سا دون بلس لانفيني. ضروري خصها برهان حتى هي، كار لا ليميت عند زيرو عند بلس لانفيني باردون ديال ln x على x راه ايغال à 0. وهكا كنكونوا جاوبنا على لا بروميير كيستيون كونسيرنونت لو كالكول دي ليميت. نتمنى تكون واضحه وندوز ديريكتومون للسؤال الموالي.
إذا خذوا معايا لا كيستيون الثانية اللي قالوا لنا فيها calculer h' de x et dresser le tableau de variation. نحسبوا h' ونصاوبوا جدول التغيرات. Donc directement on passe pour calculer la dérivée ديال h, mais avant il faut mentionner que هاد h هادي elle est dérivable في l'intervalle اللي حنا خدامين فيه. Donc شوف معايا غادي نكتب لهم on a h est dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini. علاش؟ لانها كتكون من لا سوم ديال جوج لي فونكسيون، وحده بولينوم ديريفابل في ار وبالخصوص هنا، وحده لوغاريتميك ديريفابل في 0 plus l'infini. عاد ديك الساعات دونك pour tout x appartient à 0 plus l'infini. ودابا عاد غادي ديك الساعات نحسب لا ديريفي ديالي. الوغ h' دو x كتساوي البريم ديال لا فورمول ديالها كتساوي شنو؟ البريم ديال واحد هي البريم ديال اكس هي واحد ناقص البريم ديال ال ان اكس ديريكتومون هي 1 سور اكس اللي كتسوى اش بريم دو اكس. شوف معايا الا وحدنا المقام غتعطينا اكس موان 1 سور 1 وهذه هي لا ديريفي ديال لا فونكسيون اش. طلبوا منا اوسي نصاوبوا لو طابلو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون اش. ديما فين ما كنقول لك لو طابلو دو فارياسيون كيخصني ندير في البال باللي خصني هو الاول نوجد لو سيني الاشاره ديال شنو ديال اش بريم ديال لا ديريفي ديال لا فونكسيون. الوغ شوف معايا عافاك هنايا غادي نكتب اون لدينا pour tout x appartient 0 plus l'infini هذيك اش بريم دو اكس شنو كنا لقينا فيها؟ لقينا فيها اكس موان 1 سور اكس فيها البسط على المقام. انا الغرض ديالي ندرس الاشاره. واش نقدر نحكم على واحد فيهم البسط ولا المقام نقول عليه مثلا راه ديما موجب ولا ديما سالب؟ وي سي بوسيبل. شكون هو هذاك المقام؟ علاش؟ توت سامبلومون لان حنا اكس فين كيلعب عندنا؟ فين كاين الاكس؟ كاين غير في الصفر حتى البلوس لانفيني. دونك من صفر لبلوس لانفيني راه موجبه، يعني هذا المقام راه موجب. شوف شنو غادي نكتب. طونكو بما ان x كتنتمي للمجال صفر بلس لانفيني donc h' de x prend le signe de x moins 1 sur 0 plus l'infini. بما ان x كتنتمي للمجال 0 بلس لانفيني يعني h' دو x كتاخذ الاشاره ديال شكون اللي كيولي يتحكم في الاشاره ديالها؟ هو هذاك اللي الفوق اللي هو x moins 1. الوغ كو داك اكس اللي لتحت راه صافي بوزيتيف ما كيتحكمش، هذاك ما كيهضرش. الوغ ديريكتومون غادي نمشي نطراسي واحد طابلو اللي غادي ندير فيه اللي غيكون طابلو دو سين وطابلو دو فارياسيون في نفس الوقت بور نو با بيردر دو طون. دونك غنحط هنايا اكس كيفاريي من 0 حتى بلس لانفيني، هذا هو الدومين ديفينيسيون. غنحط هنا التعبير اللي بغيت ندرس اللي هو اكس موان 1 ومن بعد غادي نستنتج الاشاره ديال اش بريم دو اكس وعاد نحط لي فارياسيون ديال اش. ما كنكتبوش اش دو اكس اتونسيون عافاكم راه كاين اللي كيدير هذا الغلط وراه ممكن يتنقص لكم عليه 0.25 في الوطني. انا قلتها لكم باش ما تضيعوش النقط على والو. راه هنا ما كنحطوش اش دو اكس كنحطو اش حيت لا فونكسيون حيت كنقصد لي فارياسيون يعني لا فونكسيون واش كرواسونت ولا ديكرواسونت. اما فاش كتقول اش دو اكس سي لا فورمول وما يمكنش لا فورمول تكون كرواسونت ولا ديكرواسونت. اوكي هادو دي نوتاسيون لي تيوريك نورمالمون راكم قريتوهم في العام كامل. اوكي انا نمشي دابا ندرس لي سيني عافاكم. شوف معايا اكس موان 1 فاش كتنعدم فاش كتانولا فاش تعوض اكس تنقص من واحد يعطيك صفر باينه في واحد. دونك كتنعدم في واحد وحيت هي بولينوم بروميير دوغري من البلاصه فاش كتنعدم من الفوق عندها لو ميم سيني دو ا نفس هذا العدد اللي كاين هنا يعني الاشاره ديالو موجبه دونك حتى هنا موجب. هنا لانفيرس دونك الموان. شوف معايا اش بريم دو اكس و اش ما معرفينش في زيرو دونك غنزل واحد الخط بحال هكا كنبين باللي راه ما معرفينش في زيرو. الوغ طالما قلنا اش بريم كتاخذ نفس لو سيني ديال هذه يعني حتى هي كتنعدم هنا وموجبه هنا وسالبه هنا. فينالمون لي فارياسيون فاش كتكون اش بريم سالبه يعني لا فونكسيون ديكرواسونت وفاش كتكون اش بريم موجبه يعني لا فونكسيون اكرواسونت. اش كيبقى ليا؟ مازال كيبقى ليا نعمر هاد لي بورن اللي كاينين هنا وهاد لي زيماج. شوف معايا هاد البلاصه هادي شنو كنقصد بها دابا؟ اكس اللي قلت لك انا اكس جاي لهنا يعني اكس كيقرب للصفر من جهه اليمين. شحال كتسوى لا فونكسيون؟ هذه هي لا ليميت عند 0 بلس اللي كنا حسبناها ولقينا فيها بلس لانفيني. اوكي عند بلس لانفيني شحال عطاتنا لا ليميت عاوتاني؟ حتى هي حسبناها ديجا وعطاتنا حتى هي بلس لانفيني.
وبالنسبه لهنا شنو غادي ندير؟ توت سامبلومون كنمشي للداله اش، الداله ماشي لا ديريفي، الداله اش ونعوضها بواحد. شوفوا شحال تعطينا. ها هي لا فونكسيون اش الا عوضناها بواحد غادي تعطينا واحد ناقص ان واحد، يعني واحد ناقص صفر اللي هي نيت واحد. وهكا كنكونوا سالينا كومبليتمون لا كيسيون ديال الطابلو دو فارياسيون وخدينا عليها لا نوت كومبليت. نتمنى تكون واضحه وندوز ديراكتومون للسؤال اللي جاي من بعد. دونك لا كيسيون 3 هي لا كيسيون اللي همنا في هادشي كامل، واللي هي لا كيسيون اللي غيكون فيها لا سويت اتاشي لا فونكسيون. شوفوا معايا فيها، قالوا لنا سوا ان ان appartient à n la suite numérique définie par شنو؟ un plus 1 هي h de un et u0 هي exponentielle. السؤال الاول قالوا لنا شنو هو؟ قالوا لنا montrer par récurrence، نبرهنوا بالترجح ان pour toute n de n, un راها inclus محصورة ما بين واحد و exponentielle. Le raisonnement par récurrence خدمناه déjà plusieurs fois. Donc les étapes كاينين 3 étapes à savoir l'initialisation, l'hérédité et la conclusion. L'initialisation شنو كنديروا فيها؟ سهلة بزاف. كنقولوا فيها pour n égale le premier rang اللي عندنا، انا عندي n كتنتمي ل n، ها هي pour toute n de n، اول عدد في مجموعه الاعداد الصحيحه الطبيعيه هو 0. دونك كتفيريفي اون u0 شوف شحال كتسوى. u0 كتسوى اكسبونونسيال، الاكسبونونسيال هو 2.71. دابا كيخصك تفيريفي واش هاد u0 فعلا محققه فيها لا بروبريتي، يعني واش u0 فعلا محصوره ما بين واحد و اكسبونونسيال. واتونسيون راه هنا كاينه او تساوي، يعني يقدر يساويه، وي راه كيساويه، دونك تحققات. الوغ غادي نكتب لهم هنا دونك u0 راه فعلا محصوره ما بين واحد اكسبونونسيال، وقدامها كنكتبوا بروبوزيسيون فغي. بطبيعه الحال نتوما غتكتبوها، انا غير هنا اختصرتها. بروبوزيسيون فغي عباره صحيحه. كندوز ليطاب الثانيه ديريكتومون اللي هي شنو؟ ليريديتي او لا فرضيه الترجع. شنو كنفترضوا فيها؟ كنفترضوا فيها داكشي اللي علاش سولونا، يعني كنكتب لهم اون سيبوز كو، نفترض ان، اش غنفترض؟ اون سيبوز كو ان راه فعلا محصوره ما بين واحد و اكسبونونسيال. بطبيعه الحال ان كينتمي ل ان، ماشي بوغ توت ان دو ان. اوكي، من بعد شنو كنديروا ملي كنفترضوا هذه؟ كان خصنا نبينوا اللي تابعها، يعني غنكتب لهم اي مونطرون كو، ولنبين ان اي مونطرون كو u n بلس 1 هي اللي محصوره ما بين واحد اكسبونونسيال، توجور ان واحد العدد صحيح طبيعي. اوكي، دابا خاصنا نبينوا هذه. الا بينا هذه صافي راه بينا هذه. شوف شنو غندير، خاصني نوصل لهذه، لابد ننطلق من شي حاجه، ما يمكنش ننطلق من والو غنوصل لهنا. مناش غنطلق اكزاكتومون؟ من داكشي اللي انا افترضت. يلا شوف معايا عافاك. اون يو ان محصوره بين واحد اكسبونونسيال. شوف شنو غندير، انا من هذه بغيت نوصل لهنا. شوف شنو هي العلاقه اللي كتربط ما بين يو ان و يو ان بلس 1. واش غنزيد الان بلس 1؟ ما يمكنش. الوغ شوف شنو هي العلاقه اللي كتربط بيناتهم. ها هي العلاقه اللي كتربط بيناتهم. يو ان بلس 1 هي اش ديال يو ان، يعني يو ان الا درت ليها اش غتعطيني يو ان بلس 1. يعني شنو خصني ندير لهذه باش تعطيني هذه؟ خصني نلبس ليها اش، لا فونكسيون اش. ولكن الا كنت غندخل لا فونكسيون اش هنا راه خصني ندخلها في لي دو كوتي. اوكي، ولكن قبل ما ندخل اون فونكسيون على واحد لينيكواسيون خصنا نرد البال لجوج الحوايج. واش هي بعدا كونتينيو في هاد لانترفال، وكي دايره لا مونوتوني ديالها. علاش؟ لان لا مونوتوني الا كانت هذيك لا فونكسيون كرواسونت راه لا مونوتوني كتبقى كنقولوا ال غارد لو ميم اوردر، كتحافظ عليا على نفس الترتيب، يعني كيبقاو هادو بنفس الترتيب. اما الا كانت لا فونكسيون ديكرواسونت راه لوردر كيتانفيرسا، كيتقلب. اوكي، دونك شوف معايا، طونك h est continu et كي دايره لا مونوتوني ديالها من واحد حتى ليكسبونونسيال. تقدروا ترجعوا للطابلو دو فارياسيون اللي جاوبنا عليه عاد قبيله باش تشوفوا لا مونوتوني ديالها كي دايره. لقيناها من صفر حتى لواحد ديكرواسونت، ومن واحد لبلوس لانفيني كرواسونت، يعني هذاك او راه جا ما بين واحد و بلوس لانفيني. يعني الا هي كرواسونت من واحد حتى لبلوس لانفيني يعني راها كرواسونت ما بين واحد حتى لاو، حيت او راه هو 2.71 تقريبا. يلا شوف معايا هنايا، دونك هنايا قلنا طونك اش اي كونتينيو اي كرواسونت sur
هذاك الانترفال اللي هو 1 حتى ل او، حيت انا ملي كنقول لك من 1 حتى ل او الانترفال هو 1 او. دونك غندخل اش على هاد يو ان. دونك اش دو يو ان محصوره ما بين وما بين شنو؟ ما بين اش ديال واحد، ما غاديش نقلبهم حيت لا فونكسيون كرواسونت في هاد الانترفال ولكن ماشي ديما. وعاوتاني هنا اش ديال او، c'est-à-dire هاد اش دو يو ان شكون هي؟ شنو هي اش دو يو ان؟ سي يو ان بلس 1. دونك يو ان بلس 1 محصوره ما بين وما بين اش ديال واحد. شحال هي؟ ديجا حسبناها واقيلا ياك؟ اش ديال واحد كتعطينا واحد، و اش ديال او ما حسبناهاش دونك نحسبوها. اش ديال او تعطينا هنا او ناقص ال ان او، و ال ان او هو واحد، يعني هي او ناقص واحد. اوكي دابا شوف معايا، ها حنا لقينا يو ان بلس 1 محصوره ما بين واحد وما بين اكسبونونسيال موان 1، ولكن حنا كيفاش في الحقيقه خصنا نلقاوها؟ خصنا نلقاوها محصوره ما بين واحد اكسبونونسيال. توت سامبلومون الامور بسيطه، طالما هي صغر من اكسبو موان 1 اوتوماتيكمون راها صغر من اكسبو. علاش؟ حيت اكسبو موان 1 راه صغر من اكسبونونسيال. دابا هذه شحال الا جيتي تحسبها في الكالكوليتريس شحال غتعطيك؟ غتعطيك 1.71 تقريبا ولا شي حاجه بحال هكا. واش 1.70 صغر من 2.70؟ وي. الوغ يكفي نقول لهم لدينا اكسبو موان 1 راها اصغر من اكسبو، دونك كيكون عندي الحق نرومبلاسي هذه. دونك يو ان بلس 1 راها اصغر محصوره ما بين واحد و اكسبو من حقي. علاش؟ حيت هي صغر من هذا العدد وهذا العدد صغر من اكسبو. ها حنا لقينا هذيك، علاش كنقلبوا ديريكت كنستنتج سيتادير باغ ريكورونس حسب البرهان بالترجع ولا par selon le principe de récurrence، عبر كيف ما بغيتي. par récurrence on a pour toute n appartient à n راه u n محصوره ما بين واحد اي اكسبونونسيال. وهكا كنكونوا جاوبنا على هاد لا كيسيون ديال الريزونون باغ ريكورونس اللي مهمه بزاف وغتاثر غتانفلونسي دوطخ كيسيون اللي جايين من بعد. نتمنى تكونوا فهمتوها وندوز ديريكتومون للسؤال الموالي. Alors la question المواليه قالوا لنا فيها montrer que un avec n appartient à n est décroissante. نبينوا بلي هذه المتتاليه راها تناقصيه. سمعني مزيان الله يرضي عليك، فين ما كتكون عندك لا سويت اتاشي لون فونكسيون وكتبغي تعرف لا مونوتوني ديال ديك لا سويت، يعني واش ديك لا سويت كرواسونت ولا ديكرواسونت، ما تطيحش في واحد الخطا اللي هو شنو؟ اللي هو الا كانت لا فونكسيون كرواسونت راه لا سويت كرواسونت. لا، راه القضيه ما غاداش بحال هكا. اوكي شنو كنديروا؟ اون فوا كيقول لك بين لي بلي هاد لا سويت ديكرواسونت، من بين الطرق اللي نخدموا بها هي كندرسوا لو سيني ديال، دابا هذه مرتبطه بلا سويت اش، حنا غندرسوا لو سيني ديال اش دو اكس موان اكس. اوكي عندك جوج ديال لي كا بوسيبل، يا اما كتكون اصلا درستي هاد لو سيني، يعني مثلا اذا تحط لك ايتود فونكسيون كتكون درستي هاد لو سيني من قبل دونك كتستخدم به ديريكتومون. اما في هاد الحاله ديالنا باغ اكزومبل ما سبقش لينا درسنا هذاك لو سيني، الوغ شنو غنديروا؟ غندرسوه من جديد. شوف معايا دونك ناخذ لو ماركور كحل. اوكي دونك عندي هنايا شوف غنكتب étudiant اللي ندرس étudiant لو سيني دو ديال h دو x موان x سور، ماشي في الانترفال كامل، لا غير في الانترفال فين هاد لا سويت كاينه. هاد لا سويت يو ان فين لقيناها كاينه؟ لقيناها محصوره ما بين واحد حتى الاكسبونونسيال، يعني لو سيني اللي كيهمنا غير اللي كاين من واحد حتى الاكسبونونسيال، دونك سور 1 حتى الاكسبونونسيال. اوكي شوف معايا هنا غادي نحسبها. اون h دو x موان x كتساوي h دو x هي x موان ln x موان x اللي كتساوي شنو؟ كتساوي نيت x. دونك انا غنديرها ديريكتومون هنايا ياك باش نيكونوميزي شويه ليسباس. اوكي دابا عندي هذه خصني ندرس لو سيني ديالها، ما تسرعش وتقول لي ديما سالبه بشويه عليك. الان حنا عارفين الاشاره ديالو، غندير واحد طابلو د سيني غنجمع فيه لي سيني كاملين. شوف معايا عافاك غنكتب هنايا وغندير واحد طابلو، غندير هنا x كي فاري من 0 حتى بلس لانفيني، سي لو دومين ديتود عندنا كامل. غندير اللي كنعرفوا لو سيني ديالها ln x، هذه معروف لو سيني ديالها كيفاش داير، وعاد نستنتج ناقص ln x. اوكي دونك شوف معايا ln x فاش كتنعادم في واحد، من واحد للفوق كتكون بوزيتيف، من واحد لتحت كتكون نيجاتيف، بطبيعه الحال ما معرفاش في الزيرو. الناقص ln x يعني العكس الاشاره، يعني الزيرو كيبقى زيرو حيت ناقص زيرو هو نيت زيرو، ولكن زائد غيولي ناقص،
وناقص غيولي زائد. علاش؟ حيت ضربنا هذه في ناقص وهذه هي اللي همنا. دابا شوف معايا عافاك، انا ما همنيش الانترفال كامل، همني فقط من واحد حتى ل سير رسمها هنايا. واحد هو هذا، او فين غيكون؟ قبل منه ولا بعد منه؟ بطبيعه الحال بعد منه، لان او راه هي 2 فايته واحد. دونك مثلا او كاينه هنا. الوغ لو سيني هنايا كيف داير؟ ها هو، ها لو سين شتيه نيجاتيف، حيت كانت نيجاتيف في كل شيء، انا همني غير هاد البلاصه. دونك شوف معايا عافاك، دونك pour tout x appartient l'intervalle واحد حتى ل e h de x moins x كيفاش لقيناها؟ لقيناها اصغر من او تساوي صفر. اوكي مزيان. شوف شنو غادي ندير هنا عافاك، اون بوز نضع، وهذه هنا فين كاين لو تروك، اون بوز هاد اكس هذا كيساوي يو ان، اون بوز اكس كيساوي يو ان. الوغ شنو غتولي هادي؟ الا قلت لك بلاصه اكس دير يو ان، اش غتولي هادي؟ غتولي اش ديال يو ان، حيت بلاصه اكس درنا يو ان ناقص يو ان اصغر من او تساوي صفر. بطبيعه الحال خصني نديكلاري، حيت بان عندي فاريابل جديد اللي هو ان، خصني نقول شكون هو هاد ان. هاد ان سي ان اونتيي ناتورال. اوكي سيتادير بور توت ان دو ان. شوف معايا عافاك دابا شنو غيولي هنا، شكون هي اش دو يو ان باش نقدر نعوضها؟ اش كتكون اش دو يو ان؟ هي هادي اش دو يو ان، هي يو ان بلس 1. دونك يو ان بلس 1 ناقص يو ان كتبقى يو ان مالها اصغر من صفر. ايوا ملي كنلقى يو ان بلس 1 موا يو ان صغر من صفر، اش كنقولوا على يو ان؟ كنقولوا بلي راها ديكروسونت. اوكي دونك يو ان appartient à n et décroissante. وهكا كنكونوا جاوبنا على هاد لا كيسيون ديال لا مونوتوني ديال لا سويت. نتمنى تكونوا واضحه وتكونوا فهمتوها وما تطيحوش في لي بياج اللي ممكن يطيحوا فيهم بزاف ديال التلامذ. وندوز ديريكتومون لا كيسيون سويفونت. Alors, la question C, on nous a demandé d'en déduire que la suite UN est convergente. يعني نستنتجوا بلي لا سويت UN متقاربة. قبل ما نشوفوا كيفاش غادي نبينوها خصنا هو الأول نفهموا المعنى ديال متقاربة. شنو زعما une suite convergente ولا متقاربة؟ tout simplement كيعني بلي الليميت ديالها عند بلس لانفيني كتساوي ان نومبر فيني، يعني ما كتسواش بلس لانفيني ولا موان لانفيني. دابا لي كونديسيون امتى اون سويت كتكون كونفيرجونت يعني متقاربة؟ كتكون ملي كتكون هاد لا سويت كرواسونت مع ماجوري، او لا ديكرواسونت مع مينوري، او لا تكون بورني مع وحده فيهم، مع كرواسونت ولا مع ديكرواسونت. دابا حنا في هاد لا سويت هادي كيفاش لقينا لا مونوتوني ديالها؟ لقيناها ديكرواسونت. يعني شنو بقى خاصها تكون؟ بقات خاصها مينوري. مينوري بشي عدد اش كيعني؟ يعني داك العدد صغر منها. يعني غير خصني نقول لهم اودي بلي راه كاين شي عدد صغر من يو ان. سهله لقينا ديجا. شوف معايا عافاك، اون pour tout n كيف ما بغى يكون n من n لقينا باللي يو ان محصوره ما بين واحد و اكسبونونسيال. دونك شوف معايا شي عدد صغر من يو ان. شكون هو هنا العدد اللي صغر منها؟ هو واحد. دونك يو ان راه اكبر من واحد. c'est-à-dire que يو ان est minoré مصغوره et minoré par هذاك واحد. et tant qu'elle est وبما انها et tant qu'elle est décroissante وبما انها تناقصيه نستنتج ديريكتومون دونك يو ان est convergente. اذا المتتاليه يو ان راها متقاربه. نتمنى السؤال يكون واضح الجواب ديالو وندوز ديريكتومون لاخر سؤال عندنا في هاد لابارتي. إذا في هذا السؤال الأخير قالوا لنا مونطري كو لا ليميت عند بلس لانفيني ديال يو ان كتساوي واحد. نبينوا بلي هاد الليميت كتساوي واحد، يعني خصنا نحسبوها ونلقاوها كتساوي واحد. بالنسبة لي ليميت ديال لي سويت اللي كيكونوا اتاشي او فونكسيون، الطريقة ديال الخدمة ديالهم كتكون شوية ديفيرونت على لي سويت اللي كيكونوا عاديين اريثميتيك او بيان جيومتريك. علاش؟ لأن كاين بعدا واحد شوية ديال لي كونديسيون كيخصنا نفيريفيوهم ونذكروهم عاد ديك الساعات كنحسبوا الليميت بواحد الطريقة مختلفة. شوف معايا أول حاجة هاد لي كونديسيون اللي خصك تذكر ساهلين بزاف والاغلبيه منهم كتكون راك جاوبتي عليهم اصلا. بحالاش؟ اول حاجه كيخصك تقول لي بلي ديك لا فونكسيون اللي اتاشي مع لا سويت راها كونتينيو في الانترفال فين كاينه لا سويت. دونك غادي نكتب لهم هنايا اش هاد لا فونكسيون اش كونتينيو فاش في 0 بلس لانفيني وبالخصوص في الانترفال اللي كاينه فيه لا سويت اللي هو 1 حتى ل او. دونك اش اي كونتينيو متصله sur
0, pardon, 0 c'est ouvert, 0 plus l'infini. Et en particulier, et en particulier, sur l'intervalle اللي خدامه فيه لا سويت لقينا يو ان في السؤال ديال الترجع لقيناها محصوره ما بين 1 و او، يعني الانترفال اللي حنا كنهضروا عليه هو 1 حتى ل او، دونك سور 1 او. زيد حسني واحد الشرط اخر، اش كيقول لي؟ كيقول لي هذا الشرط فيريفي لي باللي فعلا ليماج ديال هذا الانترفال فين كاينه لا سويت راه انكلي في وسط لو ميم انترفال، يعني الصوره ديال 1 او راه خصها تكون نيت وسط 1 او. ساهله وديجا جاوبنا عليها. شوف شنو غادي نكتب، اش ديال 1 او هذا الا عقلتو راه ديجا حسبناه فاش كانت عندي يو ان محصوره بين 1 او ودخلنا اش على 1 شحال عطاتنا نيت 1، ودخلنا اش على او شحال عطاتنا او موان 1، هادشي تبيناه ديجا. وهذا الانترفال هذا واش كاين وسط 1 او؟ وي، لان بادي بواحد ماشي مشكل، ولكن هذا راه كيسالي قبل منه، يعني كاين وسطو ها هي او موان 1. كنديرو قدامها، شوف نقدر نحيد هذه ديريكتومون، كنديرو قدامها انكلو ضمن الانترفال 1 او. كيخصك اوسي تقول لي باللي هذه بريسك غير كنزيدوها باللي لو بروميير تيرم ديال لا سويت حتى هو فعلا كاين هنا. وي غادي نكتب هنايا او 0. شحال هي او 0؟ ديجا دوني في ليكزارسيس هي او، ها هي. دونك واش او 0 كاينه في هذا الانترفال؟ حتى هي كاينه، غير هو ما غاديش نديروا ليها انكلو، لا، حيت هذا غير عدد كنديروا ليها ابارتيان لاش من الانترفال 1 او. يعني دي كونديسيون تقدروا تسموهم غير دي بروتوكول اللي كنكونوا اصلا راه بيناهم وخدمناهم من قبل. وفينالمون كيجي اخر كونديسيون ولا اخر واحد البروتوكول كتزيدو كتقول باللي يو ان خاص تكون كونفيرجونت. وعاوتاني غادي نكتب اون يو ان اي كونفيرجونت، هي دونك عندها une limite est convergente. Donc UN admet تقبل، donc UN admet une limite تقبل واحد النهاية فيني، واحد لا ليميت فيني L شي عدد ماشي لانفيني، une limite فيني L tel que بحيث tel que شنو؟ tel que H ديال L ناقص ال كتساوي 0. يعني حنا هذيك الليميت علاش كنقلبوا هو داك العدد ال. اش كيحقق ليا؟ الفيريفي كوا؟ الفيريفي باللي اش دو ال موان ال كتساوي 0، وهذه هي اللي غادي ننطلقوا منها باش نلقاو ال شحال كيساوي، يعني بحال الشكل ديال شي معادله. شوف معايا عافاك، اون اش دو اكس موان اكس كتساوي 0، هذه كتكافئ ليا شنو؟ حل ليا هذه المعادله. اش دو اكس موان اكس الخوت شكون هي هذه ناقص اكس، هذه كامله الا نقصتي منها اكس شنو غيبقى فيها؟ غيبقى فيها غير ناقص ال اكس، يعني ناقص ال اكس كتساوي 0. اوكي، تكافئ اش كتكافئ ليا؟ هذه صيفط ليا ناقص الجهه الاخرى، يعني ال اكس تساوي 0. زيد ال اكس كتساوي 0، ال ديال شنو كيعطينا 0؟ هو ال ديال 1، يعني اكس شكون هو 1. بصيغه اخرى صيفطنا ال للجهه الاخرى، ال الا صيفطيه شنو كيولي؟ شنو هو المضاد ديال ال؟ هو الاكسبونونسيال، يعني بحال غتعطينا اكس هي الاكسبونونسيال 0 اللي هي 1 نيت. كنبقى خصني نتاكد واش هاد واحد هذا اللي لقيت كينتمي لهذا المجال ولا لا؟ كينتمي ليه، دونك هو الليميت علاش كنقلبوا. لو كان لقينا شي واحد ما كينتميش راه ماشي هي الليميت علاش كنقلبوا. الوغ شوف، ملي لقيت اكس كيساوي 1 دونك الليميت عند بلس لانفيني ديال يو ان هي داك الحل اللي لقيت تتساوي 1 اكزاكتومون اللي بغاو. وبهكا كنكونوا سالينا الجواب على هاد لا كيسيون، على هاد التمرين هذا كامل اللي نتمنى تكونوا فهمتوه مزيان. اي حاجه ما فهمتوهاش تقدروا تسولوا عليها في لي كومونتير راني كنجاوب عليهم. بهذا نكون ساليت هاد لا فيديو ونشوفكم في فيديو واحده اخرى.